السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد الجاف. موضوع اليوم حول ظهور علامة، هذا علامة قدامكم، علامة الماكينة قدامكم. هذا علامة تظهر في حال اكو خلل في الماكينة، ظهور خلل في المحرك او حساسات ما صار. اضرب الكمبيوتر لحد ما اشوف شنو الخلل. حتتوخر هذا الإشارة، حتتوخرها. ارفع القطب البارد مال الباتري، بس هذا الشيء يعني مؤقت اخواني، بس اخواني هذا شيء مؤقت. افضل شيء تخلوا الكمبيوتر على هذا، ردوه على المصلح مال الكمبيوتر، يعني شوف وين العطل موجود به. طبعا سيارة نيسان صني 2023. لا تنسوا اشتراك بالقناة وعمل لايك فيديو.